السلام عليكم ليكيب. اليوم نهضروا على لا 14 جورني تاع الشامبيونات دونجلتير بريمير ليغ. ماتش تاع مانشستر سيتي استون فيلا ولا استون فيلا مانشستر سيتي باسكو لعبوا فيها استون فيلا. بصح قبل ما نهضروا على الماتش عندي ليكم خبر. قال لك البروشان بالون دور تاع 2022 سا رونالدو. خلاص هم تفاهموا فيكو هاد الخطره عطاوها لميسي. قال لك باه ما نزعفوش رونالدو تما عام بعام لي جوار الاخرين يدبروا لسانهم. بون تفاهموا. قال لك العام الجاي ان شاء الله سا بور رونالدو باه هما يكون كيما ميسي 7 ولا 6 ولا هكذاك. وقال لك بايرن ميونخ قالت لهم خلاص انا ما نزيدش نبعث لي جوار تاوعي. تصور دائما كيكونوا هما كيما يقول لك باينين رايحين يدوا البالون دور يكلاسيو التروازيام ولا الدوزيام. فوالا. ندخلوا في الموضوع. مانشستر سيتي 2 استون فيلا 1. هذا ما نشدو. ماتش كان شباب بليزون الونغلاز كالعاده. الريتم كاين. محرز ما الثلج لا ديرنيير فوا طاح الماتش دركا يا شتا والله ما على بالي حتى بور لا تروازيام فوا كونسيكوتيف ولا دافيلي يلعب تيتولار ولعب ودار تري بون ماتش. تري بون ماتش سورتو لا بروميير ميطون. سورتو لا بروميير ميطون على ماتش تاع سيتي اللي لعبوه هما اللي سيطروا هما اللي داروا الما تما. لي ستاتيستيك كانوا ليهم داير في لا بروميير ميطون. لي ستاتيستيك كي تشوفوهم عندهم 60% لا بوسيسيون دو بالون 11 تير خاوتي 11 تير 5 كادري بور 40% لاستون فيلا 4 تير 1 تير كادري. محرز كالعاده من جهته يعجب ويفرح بهذوك لي دريبل تاعو تاع باسمون جومبل وكل شيء. واش ستيرلينغ شويه خاوتي. ستيرلينغ اخي على بالكم هو وبنجامين مندي ومحرز صحابو. بنجامين مندي راهو في الحبس. ستيرلينغ ولا يحوس يعاند محرز في لي باسمون جومب خاوتي شويه. نقول له يا علمو مليح ولا سي با لا بين. دوطون بلوس كو الاخر راهو 15 وهو 20 خاوتي. ان جوور مكلاسي 20 في الكلاسمون سمو فرانس فوتبول يدير كيف هاك يهضر البروميي واش يدير. حتى هو ليكيب تاع البروميي داروا ماتش نيل مع نيس. مي فوالا اليوم محرز فوالا سورتو بروميير ميطون عجبني دار تري بون ماتش. دخلوا فوالا رابحين 2-0 كيما قلت لكم. نشدوا غير لا فيكتوار باسكو دوزيام ميطون خاطي كانت شويه ما نقولوش عيانه مي كانوا يجيريو ولا ما على باليش. اون توكا استون فيلا دخلوا باراده. دايور تم ماركاو البيت. سيتي على الا ما كذبنيش ربي على 47 مينيت 2 مينيت لعبوا ماركاو وجاو شغل الحراره. هكذاك. والسيتي في لا دوزيام ميطون هما اللي كانت ثاني عندهم لا بوسيسيون دو بالون 70%. 6 تير 2 تير كادري كونتر 30% بصح 5 تير استون فيلا و 2 تير كادري. مي حسينا بلي استون فيلا يزون فولي وكانوا تما بور ما لي زاكسيون كانوا خير من تاع سيتي. محرز الى جيري وقت اللي يدريبلي لي تري انتيليجون. وقت اللي يدريبلي وقت اللي باسي ما يخسرش. بار كونت الجهه الاخرى ستيرلينغ خاوتيك ماش عليا الفرحه تاع لا 15 بلاص ولا ما على باليش. كان غير يبغي يدخل كيما يقول لك يفي لي باسمون جومب بلوتو كان اللي تي اون تران دو تريكوتي. قلت ان دريب سور دو ولا دو دريب سور 3 كان يراطيهم. حاصل المهم شدينا لا فيكتوار باسكو كي نشوفوا كاع لو ماتش سيتي ربحت لا بروميير ميطون مي خسرت الدوزيام ميطون باسكو استون فيلا ماركاو كانوا رابحين 1-0. فوالا. المهم لي 3 بروميير ربحوا. تشيلسي ربحت 2-1 ديفيسيلمون. ليفربول رولو ربحوا 4-1 وسيتي ثاني ربحت 2-1 ديفيسيلمون. الواحد يقول ديفيسيلمون في استون فيلا بون اون تيت ايكيب مي وجدوا الروتور تاع غريليتش. اخي غريليتش كان يلعب في استون فيلا ما كان لا سمح لا والو يصفروا عليه هذاك الجهد. ما السيد جاب نورمالمون يشكروه كيما يقول لك عندنا يديروا له صلاه الشكر. جاب له 100 مليون خاوتي هكذاك والو. لاستيك سبورتيف عندهم اكثر من الدراهم لي سيبورتر. بون فوالا هكذاك ويقعدوا. تشيلسي برومي 33 بوان. سيتي دوزيام 32 وليفربول تروازيام 31 بوان. لا موفيز نوفيل سي كو ويست هام ليكيب تاع بالرحمه داروا ماتش نول 1 بارتو. بالرحمه خرج مي كانوا رابحين 1-0 مي فوالا مازالوا مكلاسين 4 1 بوان هاربين على ارسنال.
ان بوان بين على ارسنال. بارسنال غدوه عندهم ماتش مع مانشستر سيتي. المهم ما نهضرش. هذه هي خاوتي. لي زوتر لا جورني تما لي زوتر ايكيب. سي ميلان اسي ربحوا 3-0 بالنصر. ما كانش في لا كومبوزونت. نيس دارت ماتش نول في البي اس جي، حاجه مليحه. ولا بلو غروند نوفال اللي لالجيري في كاس العرب اللي ربحت 4-0. الماتش ما شفتوش نكذبش عليك، مي لي زيكو على حسب ما جاوني لي زيكو سي كو فوالا سيتي لي زانديفيدواليتي. ان شاء الله مازال ما تنساوش بلي من بكري الجيري ما عمرها ما كتكل على ليكيب بي ولا كاش حاجه. مي كي نشوفوا دروك لا كومبوزون تاع ليكيب بي خاوتي بريسك لا ماجوريتي هما تاع ليكيب ا تما كاين كيما نقولوا اون ليزون اونتر الا والبي، وهذه حاجه مليحه. كون يكملوا هكذا بالبروفيسيوناليزم تاعهم بالماضي وزيد عليها الماجيك بوغرا، والله سي تري بيان. ودوطون بلوس كو في لي جو لونترينور تاع ليكيب تاع كاس العرب ماجيك بوغرا. مع شكون لي جوار تاعو؟ ها مبولحي، ها ابراهيمي، تسمى جينيراسيون تاعو لعبوا معاه لا كوب دو موند، لعبوا معاه لا كوب دو موند في 94. ان شاء الله برك يديروا حاجه مليحه بون باركور. وعلاش لا وعلاش ما ندوهاش. اي فوالا خاوتي. هذه هي سيتي جوست اون بتيت فيديو باه نقول لكم نهضر لكم شويه على الشامبيونا واش صرا واش ما صراش. فريمون ان جوور تاع 20 بلاص الا يلعب كيما هكا انا جو سري تري كونطون. هذه كون دائما يلعب هاك. وهذه السلام عليكم خاوتي.